par le potentiel VR. Donc, نمشيو la question هذه 3. L'équation, donc on a deux types d'équations. Une équation locale, c'est-à-dire فيها les dérivés, ou une équation globale ou l'intégrale اللي فيها les intégrales. Donc l'équation locale satisfaite en 1 par le potentiel, et l'équation, comme on a c'est l'équation de Poisson. L'équation de Poisson. Quand on dit par le champ électrique, on dit l'équation de Maxwell-Gauss, mais l'équation qui satisfait le potentiel, donc c'est l'équation de Poisson. Les quatre Laplacien de V de R يساوي ρ moins ρ sur epsilon 0. قال لك 4 on se place dans l'hypothèse EV, يعني l'énergie potentielle serait بزاف على l'énergie thermique. Simplifie l'équation obtenue à la question 3, simplifie les équations et la résoudre en introduisant la fonction هذه. On introduira pour cela deux constantes d'intégration. Donc, خصنا نلقاو l'équation اللي satisfait هذا le potentiel. ومن بعدها نديرو لها الحل. ومن بعدها نجبدو لها هاد لي دو كونستانت. ومن بعدها نمشيو لا كيسيون الاخرى. دونك لقينا ليكواسيون هادي نعاودو نكتبوها الفوق. نجيو نبداو منها كاع حنايا. دونك عندنا ليكواسيون اللي satisfait البوتونسيال هي هادي. في ايكال موان. دونك غو نعوضوها. شنو هي غو؟ لقيناها في لا كيسيون قبل. لقيناها هي او في ان زيرو، وهنايا ديجا عندنا ابسيلون زيرو. لقيناها هي اكسبو نتاع موان او في بلا ما ندير لها ار، بلي كتبت ندير لها ار باش نختزلو كابيتي موان اكسبو نتاع او سير كابيتي. وشنو كيعني بلي كابيتي صغيره من او في؟ دونك الا كانت كابيتي كبيره بزاف من او بي، دونك او في سير كابيتي دونك هادي طون فيغ زيرو، لحقاش كابيتي كبر بزاف من او في. دونك حنا شنو نعرفو؟ ليكسبونسيون تاع اكس من طون فيغ زيرو، ليكسبونسيون تاع اكس يساوي واحد بليس اكس بليس اكس او كاري بليس تا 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 تا. دونك حنايا غادي نوقفو غير في الاوردر ا. دونك في هاد الحالة اكس نتاعنا هو او في سير كابيتي. دونك ليكسبونسيون تاع او في سير كابيتي غادي يساوي لنا واحد بليس او في سير كابيتي، و ليكسبونسيون تاع موان او في هاد الترم هذا سير كابيتي يساوي لنا لا ميم شوز واحد، ولكن هنا يكون ناقص. دونك نجيو نعوضوهم هنا الفوق. دونك إلا تلاحظوا غادي يكون عندنا موان او ان زيرو سيغ ابسيلون زيرو واحد موان او في سيغ كا بي تي موان زا موا عاوتاني هنا الموا مع الموا والموا مع الموا موان او في سيغ كا بي تي. دونك هاد لي دو تيرم يمشيو وتبقى لنا موان مع الموان موان دو، ومع الموان اللي على برا تعطينا بليس دو، و او مع او هي او كاري، وتبقى لنا البوتونسيال هنا في، وتبقى لنا ان زيرو، تبقى لنا لتحت ابسيلون زيرو، تبقى لنا كابي تي في تي. هذا هو لابلاسيون تاع في. دونك هادي ايكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر de 100 secondes membre, يعني homogène parce que هاد les coefficients هنا راهم constantes، ما عندناش des coefficients qui dépendent de R. donc la solution تاع هاد l'équation، donc en général la Laplacienne هادي تكتب في les coordonnées sphériques. donc il a la dépendante de suivant θ, la dépendance suivant phi, mais la chose la plus qui nous est dit là que la force colombienne, la force électrostatique, هي واحد la force radiale. donc automatique le potentiel radial. وهاد la dépendance radiale كتعطينا واحد la symétrie اللي هي la symétrie sphérique. donc
كيولي عندنا لانفاريونس بارابور تيتا بارابور افي، فاريونس بار روتاسيون. دونك لابلاسيان تاعنا كيتسامبليفيا وكيتكتب بشكل سامبل اللي عطاوه لنا هنايا في لابلاسيان كوردونيت فيك تاع فونكسيون اي دوني بار. دونك عطاونا هاد لابلاسيان تاعنا. دونك الا جينا نكتبو هاد لا فونكسيون تاعنا هنا نقدروا نكتبو هاد الشيء يساوي هاد لابلاسيان تاع لا فونكسيون يساوي 1 على ار في دي او كاري سيغ دي ار او كاري. دونك ار لا فونكسيون تاعي في هي في هنايا، وحنايا هنايا في ليكزيرسيس قالوا لنا نانترودويزيو واحد لا فونكسيون جديده نسميوها اي. دونك هنايا اي، دونك الا جات هنايا السطر دونك هادي نسميها اي. دونك نسيبوزيو اي تساوي ار فوا في. دونك اي تساوي ار فوا في. دونك تستلزم نرجع هنايا لقدام. الى رجعت هنا نعوضها هاد ار نطلعها الفوق. دونك نعاود نكتب هادشي، نعاود نكتبو هكا دي او كاري دو ار في سيغ دي دو ار او كاري. هاد ار نطلعها هنا ار في او كاري ان زيرو سيغ ابسيلون زيرو كابيتال تي. دونك هادي هي دي او كاري نتاع هادي ار في هي يو سيغ دي دو ار او كاري تساوي هادي هي عاوتاني اي او كاري ان زيرو سيغ ابسيلون زيرو كابيتال تي. دونك هادي نمشي نردو منا ندير هنا موا يساوي زيرو. دونك هادي ايكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر سامبل. دونك ما بقاش فيها كيما قبيله كان فيها ار وكان فيها في، دونك بقات فيها غير اي. دونك شنو نديرو باش نحلو نلقاو لا سوليسيون؟ دونك غادي نديرو ليكواسيون كاركتيرستيك. دونك ليكواسيون كاركتيرستيك دونك هادي اي تولي هي ار او كاري ولا نسميوها هكا ار او، خلينا نكتبوها ار مادام كدير ار او كاري بليس هادي راها في الاوردر زيرو كتبقى لنا كونستونت. هنا موا او كاري ان زيرو سيغ ابسيلون زيرو كا بي تي تساوي زيرو. دونك ار نتاعنا لا سوليسيون عندنا دو سوليسيون، عندنا بليس و موا الغاسين. دونك نرد هادشي منا ونرفع او كاري نحيد الغاسين او كاري ان زيرو سيغ ابسيلون زيرو. اتونسيون نسيت قبيله واحد جوج هنايا. اتونسيون من حسبت قبل من درت لو ديفلوبمون ليميتي وحطيت كان خصني نزيد واحد جوج هنايا لانه كان عندي واحد موان او في سيغ كا بي تي موان زا موان او في سيغ كا بي تي. دونك هادو كيعطيوني جوج، نسيت ما كتبتهاش صحوها عندكم تما. دونك كاين هنا دو كاين هنا دو. دونك هذا هو ار. دونك لي سوليسيون راهم غيال. الوغ لا سوليسيون جينيرال اي هو واحد ا واحد في ليكسبونونسيال تاع ار واحد في هاد لا كونستونت هادي راسين تاع هادشي اللي هنايا بلا ما نعاود نكتبو بليس واحد ا دو في ليكسبونسيال تاع موا ار دو. لا سوليسيون زوج، لا سوليسيون الاول هو لي بليس ولا سوليسيون زوج هو اللي فيه ار موا في ديك لا كونستونت عاوتاني اللي تما. دونك باش نسامبليفيو الكالكيل هاد لا كونستونت غادي نسميوها هاد لا كونستونت غادي نسميوها هي لا كونستونت نكتبو لامدا تي تساوي الغاسين. هنا كاين كابيتي سمحولي ما كملتش، كاين هي المقلوب نتاع هادشي. دونك او كاري ان زيرو كنا حسبناها في التمرين قبل ابسيلون زيرو كا بي تي. دونك وتبقى لنا هنايا. دونك نعوضو لا كونستانت نتاعنا هنا. دونك اي واحد هي ا واحد ليكسبونونسيال
la solution R1 في R moins la solution R2. attends اسمحوا لي هنايا هذه هي moins R في R1 plus هنا نديرو plus moins R في R2. دونك R2 R1 كنا لقيناهم. دونك اكسبونسيال R1 هي غاسين دو سيغ لامدا دي، حيتاش هادي هي لامدا دي، بلس A2 هي اكسبونسيال غاسين دو سيغ لامدا دي مع الموان في R. صافي. دونك هادي هي ليكواسيون تاعنا، هادو هما لي دو كونستانت لي طلبو منا، ولكن صافي هادشي ما طلبو منا. قالك السؤال 5 on admet que VR من تمشي لانفيني يساوي 0، VR من تمشي لزيرو يساوي لو بوتونسيال نتاع واحد لا شارج بونكتيال au voisinage immédiat de l'origine. قالك ديتيرمين لا كونستانت A1 و A2. دونك لي كونديسيون اللي عطاك هنايا لي كونديسيون او ليميت هما لي كونديسيون على في. دونك على في وحنا عندنا هنا عندنا U. دونك خصنا نرجعو ليكسبريسيون اللي كان عندنا قبل. دونك حنا عارفين بلي اي شنو تساوي، هي في ار. دونك الا بغينا في منا نقسموها على ار. دونك في تساوي A1 على ار اكسبونسيال راسين دو سيغ لامدا دي ار بلس A2 على ار اكسبونسيال موان راسين دو سيغ لامدا دي في ار. دونك قالوا لنا في عند ار من تمشي لانفيني تساوي 0. دونك الا هذا مشى لانفيني هذا فين كيمشي؟ هذا كيمشي للزيرو. دونك هذا كيحقق لنا الشرط، ولكن هذا من ار كتمشي لانفيني كيمشي لانفيني. دونك بروبليم. دونك هنا خصنا باش نتهناو بهذا المشكل خصنا A1 تساوي 0. دونك نرجعو عاوتاني لهنا، غادي نرجع هادي غير هنايا بالاول هكا نسميها في، هنا نقسم على ار هنا على ار. دونك كنلقاو بلي A1 خصها تساوي 0. دونك مادام A1 تساوي 0 هاد الترم مشى. دونك نعاود نكتبها كتبقى لنا غير A2 سيغ ار ليكسبونسيون موان غاسين دو سيغ لامدا دي ار. عندنا عاوتاني في نتاع ار من تمشي للزيرو كيساوي لنا او على 4 بي ابسلون 0 ار. دونك كنشوفو هنا ار الا مشات للزيرو هاد الترم كيمشي لواحد، كتبقى لنا هادشي هو A2 على ار. ولا درنا المقارنة كنلقاو A2 كتساوي او على 4 بي ابسلون 0 ار. وفي التالي اون فينال كنلقاو بلي في نتاعنا هي او سيغ 4 بي ابسلون 0 ار ليكسبونونسيال نتاع موان راسين دو سيغ لامدا دي في ار. دونك هذا هو لو بوتونسيال نتاعنا. قالك دوني اكسبريسيون du potentiel V1 en fonction de E epsilon 0 R. Donc هنا قال لي غير ديتيرميني دو كونستانت. دونك هنايا donner l'expression de la potentielle VR en fonction de E. ها هي E ها epsilon 0 ها R la distance lambda D que l'on explicitera en fonction de E. et donc غادي lambda D. donc انا هاد lambda D introduitها قبل حيتاش هادوك لي كونستانت هادي مردوني. دونك هادي لامدا دي غادي هي ديك اللي كتبناها قبل. صافي لقينا هاد لا كيستيون بي. دونك كتبناها حنا ديريكت، هذا هو التعبير نتاعها. دونك هاد لا كيستيون اللي درتها هنا فيها ا و بي بجوج. دونك بقات لنا سي كومونتي لي ريزولتا اوبتوني. دونك هنا بقى الكومونتير. دونك هاد لو بوتونسيال حنا كنعرفوا البوتونسيال تاع واحد لا شارج بونكتيال هو او على 4 بي ابسلون 0 ار، ولكن هاد لو بوتونسيال هو او على 4 بي ابسلون 0 ار في اكسبونسيون موان لامدا دي موان راسين دو سيغ لامدا دي في ار.
دونك الا جيت تشوف ما بين هاد الجوج هذا وهذا دونك هذا كيطون فيغ زيرو فيت في بالنسبه لهذا. دونك الا بحال كنا هنايا هذا هو لوريجين تاعنا او وجيت هنايا ممكن نلقى هذا البوتنسيال ديفيرون دو زيرو ولكن هذا نلقى ايكال زيرو. علاش؟ لان هذا كيديميني كيديكخوا 1 sur r plus fois l'exponentielle تاع moins r دونك هذا كيمشي فيت في زيرو. وهذا لو بوتنسيال اللي لقيناه c'est le potentiel, regardez comme commentaire, c'est le potentiel qui décrit le comportement collectif du particule de plasma, c'est-à-dire les électrons. Donc, le potentiel et l'écrantage de Debye. Comme conclusion, on voit que ce potentiel qu'on a calculé, ce n'est pas le même avec le potentiel colombien, mais il décroît plus rapide ou bien il décroît vite, يعني qui décroît avec la distance après quelques longueurs de Debye. Donc, à dire la remarque, on peut tracer ces deux potentiels. نقدر نرسمهم له نزيدوا له هذا الشيء هذا بغينا نزيدوه دونك نرسمو هكا. دونك عندنا نقدر نرسمو البوتنسيال كولومبيان هكا هذا بوتنسيال نتاع كولون ونقدر نرسمو البوتنسيال هذا تاع ليكرونطاج هذا بوتنسيال اللي لقيناه نوفو. دونك هذا هو اللي فيه ليكسبونسيال موان لاندا دي هذا اللي فيه الشرطات هكا. دونك وكنلاحظ هادي ار هادي في ار. دونك كنلاحظوا بلي هاد لو بوتنسيال كيديكروا فيت في دونك ابري كيلكو لونغور دو ديباي كي يموت. دونك هذا هو le commentaire, c'est le potentiel qui décrit le comportement collectif des particules de plasma et l'écrantage de Debye. On contraste شي حاجه بتزيدوها تقولوها ممكن تقولوها. دونك قال لك la question 6 on donne pour ce plasma d'argon N0 عطاونا N0 N0 تساوي 3 في 10 أس 21 متر موان 3 وعطاونا جوج حرارات دو تمبيراتور وحدة تي واحد تساوي 1000 ك وحدة تي جوج تساوي 10000 ك. دونك غادي يقول لك حسب لي او في تساوي ك بي تي وقارن واش قال لك calculer la valeur numérique de lambda d à la température de 1000 et 1000K, discuter la validité de l'approximation faite à la question 4. L'approximation اللي درنا في la question 4 قلنا باللي K بي تي راه أكبر بزاف من أو في. دونك حنا شنو غادي نديرو؟ غادي نحسبوا لو بوتونسيال عندنا في ار يساوي غادي نقول لكم واش ديروا نتوما ابري كالكول نيميريك 4 بي إبسيلون 0 ار في اكسبونسيون موان لامدا moins racine de r sur lambda t. Donc شنو غادي نديرو؟ غادي نعوضو ا r égale à lambda t. Donc lambda t باش نحسبوها راه عطاونا n عطاونا لا تمبيراتور عطاونا ك بي تي عطاونا او عطاونا ابسيلون زيرو. دونك بوغ شاك تمبيراتور نحسبو واحد لامدا t غادي نلقاو لامدا دي واحد ونلقاو ا r égale à lambda دي جوج. هنا غادي نلقى في واحد وهنا نلقى في جوج. من نلقى في واحد و في جوج غنجي ندير او في واحد نشوفها شحال تساوي
ونجي عاوتاني نحسب كابي تي في تي واحد شحال تساوي ونقارنهم، وعاوتاني نحسب او في جوج وكابي تي جوج ونقارنهم، وغادي نلقى باللي من تكون لا تمبيراتور تساوي 1000 هاد لابروكسيماسيون ما تكونش فاليد مزيان، لانه كنلقى لا ديفيرونس بين هاد الجوج غير 10 اس ناقص واحد واقيلا ولا اس ناقص جوج، مانيش عاقل الحساب، ولكن نعوض لا تمبيراتور بهاد 10000 نلقى لا ديفيرونس بيناتهم 10 اس 3. دونك كنلقاو باللي هادي طبعا كبيره بزاف على هادي، حيتاش لا ديفيرونس بيناتهم 10 اس ناقص 3، 10 اس 3 طبعا. دونك تلقى لا ديفيرونس 10 اس 3 ماشي 10 اس ناقص 3. بحال عندك تقارن 1000 مع واحد، دونك 1000 كبيره بزاف على واحد، ولكن 100 ماشي كبيره بزاف على واحد. دونك هذا هو الاختلاف. دونك وهذا هو لا كيستيون الاخرى. اي بون شانس. ميرسي.